ابنك بيلعب عند المقابر. رسالة جتلي على الواتس ومعاها صورة للطيف في وسط الضلمة، وبالأخص كان فوق مقبرة من المقابر. بصيت بخوف للي بعت الرسالة، لقيتها بسنت صاحبتي. قلبي دق بعنف وكتبت لها: انت متأكدة انه ابني انا؟ ايوه يا بنتي، هو انا هتوه عن ادم؟ جريت على جوزي صحيته من النوم، كانت الساعة 10 بالليل. قلتله ان في حد بيقولي ان ادم بيلعب عند المقابر. لقيته اتنفض في ثواني وخرج من البيت وطلع يجري ناحية المقابر. قلبي كان واجعني قوي، وادم بقاله 3 ايام تايه برا البيت. واللي يتعب اكتر انه كان مريض عنده توحد، وده يخلي التعامل معاه في قمة الصعوبة. كنا تقريبا ما بنخرجوش برا البيت، ويوم ما خرج ما رجعش تاني. ومن يومها قلبنا عليه الدنيا كلها، لدرجة ان البلد كلها تقريبا فضلت يومين تدور عليه، بس للأسف ما كانش موجود في اي مكان. فضلت قاعدة على أعصابي مستنياه، بتمنى من قلبي إن جوزي يدخل دلوقتي ومعاه آدم. وبعد ساعات سمعت صوت دوشة كبيرة قوي برا البيت. قلبي وقع من مكانه وجريت على البلكونة أبص منها، وشفت اللي خلاني أقع من مكاني من الرعب. جوزي كان شايل في إيده جسم طفل صغير، وعمال يصرخ بكل وجع الدنيا، وعمال يقول: آدم آدم. ومن وراه كانت في ناس كتيرة قوي، تقريبا البلد كلها صحت على صوت صراخه. طلعت اجري على بره عشان اشوف ابني، وهو عبارة عن جثة متهالكة في حضن ابوه. وقعت على الارض وفضلت اصرخ بهستيري، وكأني فقدت حتة من روحي. لا، فقدت روحي كلها. في الوقت ده لقيت رجالة عيلة جوزي حوالينا، وكانت الدنيا بتشع غضب، وكانوا هاين عليهم يذبحوا اهل البلد كلهم. ووسط صراخي وصراخ جوزي، والدنيا كانت زي المطر، والناس كانت كتيرة قوي، وكأنها رسالة من رجالة العيلة ان اللي عمل كده هنجيبه ولو كان في 7 أرض. فضلنا طول الليل بين بكاء ووجع في كل البيوت العيلة. الكل كان مقهور وموجوع على الطفل اللي عنده 8 سنين، اللي كان عامل زي النسمة. بس قدر ربنا نفس ومات ابني. تاني يوم كانت بواقي الجثة اتغسلت اتكفنت عشان تطلع تدفن بشكل رسمي. كنت منهارة وقتها وكأني في عالم تاني، عالم كله خيالات سودا وصداع ووجع قلب. واتشال ابني على التابوت وراح لمثواه الأخير، وكل ده كان وسط غضب أهل جوزي. حتى الناس كانت بتطلب من ربنا الستر على البلد دي، خاصة ان لو عيلة تانية اللي عملت كده هتبقى مجزرة. وعدى يوم والتاني وبدأ جوزي يحكي. قال ان يومها راح للمقابر وهو مش عارف ممكن يدور فين. خد معاه كشاف ودخل لوحده، ما كانش فيه وقت يتصل بحد. ووسط ضلمة المقابر سمع صوت ضحكات آدم، وبقى بيجري زي المجنون هنا وهناك، لحد ما في النهاية شاف آدم واقف قدام مقبرة وبيشاور عليه. وقبل ما يتحرك كان آدم اختفى من مكانه. كان وقتها حاسس انه هيتجنن. راح لحد من قرايبه، جاب شاكوش ومسمار ضخم، ورجع للمقبرة كسر القفل بتاعها عشان يتفاجئ بجثة آدم جوه. الجثة كانت مدفونة بقالها يومين ويمكن أكتر، فكان شكلها بشع. بس من قهرته شال الجثة وخرج يلف بيها في البلد. وللأسف المقبرة كانت قديمة ومحدش يعرف ليها صاحب من الأساس، يعني صعب نعرف مين اللي عمل كده. حاولت احتوي جوزي عشان نعدي الأزمة، خاصة ان كنت حامل وربنا هيعوضنا بدل اللي مات. بس انا كنت عارفة ان جوزي دمه حامي، وهيفضل يدور على اللي قتل ابنه لحد ما يموت. وعدت الايام ببطء شديد كئيب جدا، لحد ما في يوم وفي منتصف الليل تقريبا سمعت صوت حنفية الحمام شغالة. قمت اقفلها وانا تقريبا شبه نايمة. زقيت الباب لقيته مقفول من جوه. رجعت اوضتي عشان انام، ورجعت لقيت جوزي نايم على السرير. امال مين اللي في الحمام وقافل الباب من جوه؟ جسمي كله اشعر من الخوف، وصحيت جوزي بسرعة. لقيته اتحرك فورا ناحية الحمام مفيش ثواني، ورجع بصلي بقرف وقال لي: تقريبا انت بتحلمي. ورجع اتغطى ونام. رحت للحمام لقيته مفتوح ومفيش اي حاجة جوه. يعني انا كنت بتخيل ولا ايه؟ ورجعت نمت، بس كان ابني هناك في عالم الأحلام. كنت واقفة في قلب المقابر، والضباب كتير قوي من حوالي،
ومن باب الضباب سمعت ضحكة ابني اللي حافظها كويس، كان بيجري بين شواهد القبور وبيلعب استغماية. كنت سامعاه عمال يقول خلاويص خلاويص، بس كنت وقتها متخشبة مكاني من الخوف. سمعت صوته من تاني جاي غضبان وبيقول مش هتلعبي معايا يا ماما ولا ايه؟ يلا استخبى عشان لو مسكتك هقتلك. وقبل ما اتحرك شفت عينيه وسط الضباب، وسمعت صوت جوه ودني بيقول مسكتك يا ماما. وفجأة حسيت بضوافر عنيفة بتمسك في رجلي، وصرخت بأعلى صوتي وصحيت من النوم. كنت بنهج وجسمي كله عرقان. صحى جوزي على صوته وفضل يهد فيا مرة واتنين. قلتله اني شفت كابوس وطلبت منه يكمل نوم. خرجت للصالة وانا لسه حاسة بوجع في رجلي مكان ضوافر ابني. رفعت الهدوم بصيت مكان الوجع وشفت اللي خلى عينيا تخرج من مكانها. كان في اثر ضوافر مخربشاني بعنف، والدم كان بينزل من مكان الجرح. غيرت على رجلي ورجعت لسير وانا معرفتش انام خالص. تاني يوم قبل المغرب اتصل بيا جوزي وقال لي انه هيتأخر شوية عشان امه تعبانة وهيوديها للدكتور. وقعدت في الشقة لوحدي عمالة افتكر الف حاجة وحاجة. وبعد المغرب الاصوات بدأت تختفي وكل واحد يدخل بيته، عادة البلد اللي مش هتتغير ابدا. وفجأة سمعت من تاني صوت حنفية الحمام واتنفض قلبي من مكانه. قربت بهدوء من الحمام وانا لسه سامعة صوت الحنفية. فتحت الباب بهدوء لقيته اتفتح معايا. دخلت اقفل حنفية البانيو، واول ما وصلت لها شفت اللي خلاني اصرخ باعلى صوتي. شفت جثة ابني مرمية جوه البانيو، نفس الشكل اللي شفته يوم ما ابوه جابه للبيت. جريت برا الحمام بس قبل ما اخرج الباب اتقفل. حاولت افتحه مرة واتنين بس ما كانش بيتفتح. وسط رعب وتشنج جسمي شفت الجثة بتقوم من البانيو. كان شكلها بشع، جسمها كان متآكل وعينيها كانت مش موجودة، ولقيته بيشاور ناحية بطني. وقتها حسيت بألم رهيب وفضلت أصرخ لحد ما باب الحمام اتفتح لوحده. قمت وانا دايخة وخرجت بسرعة. فضلت قاعدة في اوضتي مرعوبة مش قادرة اتحرك، حاسة بالخوف من كل حاجة. قمت في العافية عشان البس اي حاجة واخرج من الشقة. واول ما فتحت الدولاب شفت نفس الجثة جواه. وقتها بس وقعت على الارض واغمى علي. وحتى لما وقعت شفت نفس الحلم، واقفة في ضباب في قلب المقابر وابني بيجري. فقت من الغيبوبة على ايد جوزي بتهز فيا قوي. فضل يستفسر بس ما كنتش عارفة اقوله ايه اصلا. قلتله اني تعبت شوية من الحمل. تاني يوم كشفنا على الحمل واطمنا شوية، بس من يومها بدأت الجثة تتفنن في رعبي. بقيت بشوفها نايمة جنبي في الحمام حتى في أحلامي. شعري بدأ يبيض وجسمي يكرمش من الرعب اللي بشوفه. حتى لساني بدأ يتعقد وبقى كلامي عامل زي المشلولة. كنت بموت بالبطيء وملقتش غير بسنت صاحبتي اللي ساكنة عند المقابر، واللي قالتلي انها شافت ابني بيلعب عند المقابر. رحت لها وحكت لها على كل حاجة بتحصل لي. فكرت كتير وفي النهاية نصحتنا زور الشيخ سماحة وان ممكن يبقى في حاجة في بيتي. وللأسف من رعب رحت للشيخ واللي كان ساحر في عباية زاهد. حكيت له كل حاجة بالتفصيل عشان يقول لي في حد عامل لكم عمل شرير اتسبب في موت ابنك الأول، وكمان تأثير العمل لسه شغال عشان يقضي على ابنك التاني. كلامه رعبني وفضلت أفكر في حماتي وبناتها. أخو جوزي ممكن يكون مين عمل لنا العمل ده. طلبت منه الحل عشان يقول لي لازم في الأول نهدي قرين ابنك القتيل، ولازم تاخدي الحجاب ده تحطيه في القبر اللي اتدفن فيه، وده هيخلي قرينه ما يظهرش في بيتك تاني. طب لو عملت كده هعرف مين اللي قتله؟ لو عرفنا اللي عمل السحر هيبقى عرفنا مين اللي قتله. وللأسف اشتهت عليا ان انا اللي ادفنه في القبر بنفسي. استنيت ليلتين وطلبت من بسنت تستناني عند المقابر عشان ندفنه مع بعض. وقلت لجوزي ان راح ازور اهلي وهبات هناك ليلتين. واستنيت لما الليل نزل علينا واتحركت فورا ناحية المقابر. اتصلت ببسنت وانا على مدخل القبر بس لقيت تليفونها مقفول. يا غدارة،
ولقيت نفسي وجها لوجه مع الظلام والقبور، وللأسف ما كانش ينفع ارجع، لازم اخلص من الرعب اللي بقيت عايشة فيه ده. ودخلت للمقابر، وكانت الضلمة هتبلعني جواها، صمت مخيف، والضلمة محوطاني في كل مكان، والشواهد الكبار بتبصلك وكأنها بتراقبك، وكأنها هتصحى فورا وتخطفك جواها. ووصلت المقابر العيلة وانا جسمي كله بيتنفض. كنت سرقت من جوزي مفاتيح القبر، فتحت القفل وانا مش قادرة امسك اعصابي، وزقيت الباب الحديد الصغير واتفتح القبر قدامي. نزلت بالراحة للقبر اللي كان ضلمة قوي، حفرت بسرعة في الرمل وحطيت الحجاب، اتنفست بعمق عشان اخرج. في اللحظة دي في ايد مسكت في رجليا من قلب القبر، صرخت ووقعت على الارض، وبدأت الايد تشدني لقلب القبر وانا عمالة اصرخ واحاول اهرب منها. في اللحظة دي مسكتني ايد قوية وشدتني لبره القبر، وقعت مكانه وانا عمالة اتنفض واصرخ بصوت جامد قوي. بصيت لفوق، شفت جوزي ومعاه 2 رجالة، وقفت وجريت عليه عشان اتحمى فيه، بس في لحظة ايده نزلت على وشي بكل عنف. وقعت على الارض وبصيت له بذهول شديد، لف حواليا مرتين قبل ما يقول: قتلت ابني ليه يا شهد؟ بصيت له بفزع وما قدرتش انطق بنص كلمة. قتلت ليه؟ ده انا اتجوزتك بعد ما امه ماتت وكان عنده 2 شهر. قتلت ليه وانت اللي مربياه وكان بيعتبرك امه؟ اتكلمت بصوت ضعيف وقلت له: ما قتلتوش، ما قتلتوش. يمكن كنت ممكن اصدقك، بس تخيلي بقى ان شفت ابني في الحلم كذا مرة. والغريب انه اوحالي ان اللي قتله هيزورك قبر الليلة، وجيت عشان اتفاجئ بيكي انت هنا. ما قتلتو ما قتلتوش. ونزل بكف ايده على وشي من تاني بكل قوة. قتلت الواد ليه؟ ما كانش قصدي، والله ما كانش قصدي. وانا مش عايز غير ان احطك معاه صحية، بس لو عايزاني ارحمك قوليلي مين اللي ساعدك. من يوم ما اتجوزت وانا كارهة ابن جوزي، وبالاخص لما عرفت ان عنده توحد، كان لازم يتعامل معاملة خاصة وعايز رعاية ما كنتش قادرة عليها. اهتمام جوزي بيه والمبالغ فيه خلاني احقد عليه جدا، وبما ان حمل اتأخر قوي بقيت بطلع غضبي في الولد وقت ما جوزي يبقى مش موجود. يمكن كنت بعلمه وبأدبه لحد ما عرفت ان حامل. وقتها كنت خايفة قوي من فكرة ان ابني يبقى له اخ معاق ويورث معاه كمان. كنت بتمنى ادم يموت او حتى يتوب، حتى ان كلمة ماما منه بقت بتخنقني. انا ابني مش معاق. وفي يوم وقع شاشة التلفزيون كسرها، مسكته وقتها ودخلت احميه في عز الشتاء بمية ساقعة من الغضب. كنت حاطاه في البانيو وهو عمال يرتعش ويتنفض، بس غضبي عماني عن اللي بعمله. ووسط تعذيبي ليه لقيته بيتف في وشي. وقتها صورت صور رهيبة، لقيت نفسي بفطسه في البانيو لحد ما مات في ايدي. ما كنتش قصدي اقتله والله، بس مات في ايدي. ولما استوعبت الكارثة اتصلت باخويا اللي جه وخد الطفل ودفنه في مقابر البلد بالليل، ومثلت على الكل ان ابني تايه، بس للأسف ما قدرتش افلت بعملتي دي واتكشفت. وقتها بصلي جوزي بكل غضب الدنيا وراح شايلني ورماني في قلب المقبرة. سمعت صوته بيقول: وانا كل اللي هعمله ان هسيبك هنا. صرخت بكل رعب وقلت له: وابنك اللي في بطني انا حامل. سمعت ضحكته وهو بيقول: حمل كاذب يا هانم، الدكتور قال لي كده، بس انا كدبت عليك عشان حالتك النفسية. مش هتعرف تفلت بعملتك. صدقيني هعرف، وهبلغ كمان ان اللي قتل ابني خطف مراتي، ومحدش هيمسك عليا حاجة، واخوك ليا معاه حساب تاني. واتقفل باب القبر للأبد، ومن قلب القبر طلعت صوت وصرخات رهيبة، صرخات واحدة بتتعذب في قلب الجحيم: الراحمون يرحمهم الرحمن. وكانت دي نهاية حكايتنا النهاردة. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها، وبشكر كل الناس اللي بتدعم القناة دايما ومش بتبخل بالدعم. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.